ان ان شاء الله رب العالمين هذا الدرع وهذا الخاتم ان كان مكتوب لي انا على المسرح هعمل اهداء ان شاء الله لروح احمد بك شوقي علشان ما يتخدش اسم امير الشعراء ويبقى مشاع. لا، امير الشعراء هو احمد شوقي. الشعر لما يتكتب في حالة عايشة مع الناس. مزحوم يا جطر الغلبانين، مزحوم يا جطر الغلبانين، وحنشكي مين؟ مزحوم يا جطر الغلبانين وحنشكي مين؟ واخدين على صوت الأنين لينا سنين، متعلمين الطاعة من قبل الصلاة، ويا إما نبقى بضاعة إما المكسلة، والجبن وسط جواعة جيمة مقصلة، وهدي الحكاية مفصلة بس اللي يسمع مين. التأشيرة: أسبح باسمك الله وليس سواك أخشاه، وأعلم أن لي قدرا سألقاه، وقد علمت في صغري بأن عروبتي شرفي وناصيتي وعنواني، وكنا في مدارسنا نردد بعض ألحاني، نغني بيننا مثلا: بلاد العرب أوطاني وكل العرب إخواني، وكنا نرسم العربية ممشوقا بهامته، له صدر يصد الريح إذ تعوي مهابا في عباءته، وكنا محض أطفال تحركنا مشاعرنا ونسرح في الحكايات التي تروي بطولتنا، وأن بلادنا تمتد من أقصى إلى أقصى، وأن حروبنا كانت لأجل المسجد الأقصى، وأن عدونا صهيون شيطان له ذيل، وأن جيوش أمتنا لها فعل كما السيل. سأبحر عندما أكبر أمر بشاطئ البحرين في ليبيا، وأجني التمر من بغداد في سوريا، وأعبر من موريتانيا إلى السودان، أسافر عبر مقديشيو إلى لبنان، وكنت أخبئ الأشعار في قلبي ووجداني: بلاد العرب أوطاني وكل العرب إخواني، بلاد العرب بلاد. وبعدين وحين كبرت لم أحصل على تأشيرة للبحر، لم أبحر، وأوقفني جواز غير مختوم على الشباك، لم أعبر. حين كبرت لم أبحر ولم أعبر، كبرت أنا وهذا الطفل لم يكبر. تقاتلنا طفولتنا وأفكار تعلمنا مبادئها على يدكم أيا حكام أمتنا، ألستم من نشأنا في مدارسكم تعلمنا مناهجكم؟ ألستم من تعلمنا على يدكم بأن الثعلب المكار منتظر سيأكل نعجة الحمقى إذا للنوم ما خلدوا؟ ألستم من تعلمنا على يدكم بأن العود محمي بحزمته ضعيف حين ينفرد؟ لماذا الفرقة الحمقاء تحكمنا؟ ألستم من تعلمنا على يدكم أن اعتصموا بحبل الله واتحدوا؟ لماذا تحجبون الشمس بالأعلام؟ تقاسمتم عروبتنا ودخلا بينكم صرنا كما الأنعام. سيبقى الطفل في صدري يعاديكم
يعاديكم، تشتتنا على يدكم فتبت كل أيديكم. أنا العربي لا أخجل، لا أخجل، ولدت بتونس الخضراء من أرض من أصل عماني، وعمري زاد عن ألف وأمي لم تزل تحبل. أنا المصري، أنا المصري في بغداد لي نخل وفي السودان شرياني. أنا مصري موريتانيا وجيبوتي وعماني، مسيحي وسني وكردي ودرزي وعلوي. أنا لا أحفظ الأسماء والحكام إذ ترحل، سئمنا من تشتتنا وكل الناس تتكتل. ملأتم فكرنا كذبا وتزويرا وتأليفا، أحبل الله يجمعنا وتبعدنا يد الفيفا. هجرنا ديننا عمدا فعدنا الأوس والخزرج، نولي جهلنا فينا وننتظر الغبا مخرج. سيبقى الطفل في صدري يعاديكم، يقاضيكم، ويعلن شعبنا العربي متحدا. فلا السودان منقسم، ولا الجولان محتل، ولا لبنان منكسر يداوي الجرح منفردا. سيجمع لؤلؤات خليجنا العربي في السودان يزرعها، فينبت حبها في المغرب العربي قمحا، يعصرون الناس زيتا في فلسطين الأبية، يشربون الأهل في الصومال أبدا. سيخرج من عباءتكم رعاها الله، سيخرج من عباءتكم رعاها الله للجمهور متقدا. سيشعل من جزائرنا مشاعل ما لها وهن، إذا صنعاء تشكونا فكل بلادنا يمن. سيخرج من عباءتكم رعاها الله للجمهور متقدا. هو الجمهور لا أنتم، هو الحكام لا أنتم، ولا أخشى لكم أحدا. هو الإسلام لا أنتم، فكفوا عن تجارتكم وإلا صار مرتدا. وخافوا إن هذا الشعب حمال، وإن النوق إن صرمت فلم تجدوا لها لبنا ولم تجدوا لها ولدا. أنا باق وشرعي في الهوى باقي، سقينا الذل أوعية، سقينا الجهل أدعية، مللنا السقي والساقي. أحذركم سنبقى رغم فتنتكم، فهذا الشعب موصول. أحذركم سنبقى رغم فتنتكم، فهذا الشعب موصول. حبائلكم وإن ضعفت فحبل الله مفتول. سأكبر تاركا للطفل فرشاتي وألواني، ويبقى يرسم العربية ممشوقا بهامته، ويبقى صوت ألحاني. بلاد العرب أوطاني، وكل العرب